Okay، رمضان كريم وصوم تفطر على خير. Okay، الحلقة الليلة مبالغه. Okay، معاي ضيف طويل، ضيف ظريف، ضيف مبالغه، مكسر الميديا، نجم الترندات. Okay، غضب الصحراء. Okay، حسين. سلام. وين يا أوه، حسن. Okay. تسريحة يا اخي. حبيبي يا غالي. اخبارك يا اخي؟ بكيتك الكان في برنامج اسطنبول حقيقية ولا كذب؟ والله كانت حقيقية. والله للأسف. بجد؟ والله كانت حقيقية. حنعرف كان ما في عربيتي البرادو، اتفضل معاي. يا سلام على عربيتك يا اخي، ما على البروتون. Okay، طبعا زي ما شايفين معاي، okay، غضب الصحراء. Okay، مبالغه يا غضب الصحراء. الليلة الضيف عزيز علي، رايك شنو في العربية بتاعتي في المناسبة دي؟ والله العظيم بس يا ما حسن. نتدمر، ما نتدمر يا غضب. قلت لك والله العظيم ناقصه حطب بس وتكون كانون، ما شاء الله سمحه شديد. غضب المتنمر، okay. ما متنمر والله، لكن عربيتك انا ذات سمحه عارف يا لك، ما مشكلة. لا لا، فيها تكييف رباني بالمناسبة. Okay. والله انت العظيم. شايف هواء، احنا قاعدين في الهواء الطلقي برا. لا، دي شنو دي؟ صرافه ولا إيه؟ لا، ده خشم العربية عشان لما تجوع اقوم اكلها كده. والله يا جماعة غايته، والله انت عارف. آه. طبعا. سلوك المرقه بيجي. طبعا الناس انت ما عارفين اسمك حسين مو؟ ما عارفه والله، بس كم نفر كده بس. عليك الله، طبعا اخواننا غضب الصحراء اسمه حسين في الحقيقة، okay. ايوه، حسين عبد الوهاب محمد حمدان. طبعا حسين. الباقي تمو خيال. Okay. ايوه. العربية دي هي الان واقفة في الصورة، أيوة. لكن حتكون متحركة في خيالي وفي خيالك، okay، عشان أصلاً كده هي متحركة. انا عارف انك ودوك وين ونرجع البلد اللي ودوك فيها، ونحن ماشيين في الشارع حنتكلم عن حاجات كثيرة. Okay، محطات. انت جدا. مولود وين يا غضب؟ انا والله يا اخي مسقط راسي هو مدينة النهود العريقه. انت من النهود؟ ايوه. Wow. غرب كردفان، مدينة النهود. حنتحرك. ونحن ماشيين على النهود عبرك وعبر قناتك وعبر جمهورك، الجمهور العظيم ده. انا والله يا اخي النهود دي هي يعني لا، ما تبكي، ما تبكي يا يعني غضب. والله بجد. ما تبكي يا غضب. هي مدينة البرنامج في ده كوميدي. الخاطر. ما تبكي لي هنا. هي لا Okay؟ والله هي مدينة في الخاطر، وأنا أعتز بها جدا، ولي الفخر والاعتزاز إني أنا أكون من هذه المدينة الجميلة يعني. Wow. هاي، فرغم إنه أنا ولدت هناك إلا إنه أنا ما بمشيها كتير يعني. ليه نمشيها؟ سحب العربية دي حنمشيها. ونحن إن شاء الله بالفولكس واجن دي بنمشيها. ووصية لناس بيتنا ووصية لزوجتي العزيزة، أنا أنت متزوج أدوني يا غضب؟ أنا أدوني 4 لا شهور. دقيقة، wait، انت متزوج؟ الحمد لله. Oh my God، طبعا دي يا معلومة ناس انت عمرك ده كله. خطيرة. Okay. يا يعني وراك. انا اول مرة اعرف انه غضب ده متزوج. Okay، طبعا ده كلام حصري جدا في برنامجنا ده. Okay، يعني غضب انت متزوج بجد؟ يا ما متزوج يا فكري. ما تعزمني عرسك انا صاحبك؟ انا متزوج من 2013 يا حسن. يعني على عندك فكرة. ابناء السن؟ انا عندي بنتين، انا عندي معراج ودعاء. والله؟ اقسم بالله. وانا لاول مرة برنامج فلوكس واجن احترافات خطيرة. طبعا انا متاكد أيوة. انه الشعب السوداني ما عارفك متزوج. لا لا، عارف، الشعب السوداني عارف، لكن انت بس ما عارف. والله؟ ابشرك والله الشعب السوداني ده Okay. متابعني بالدقيقه، عارف اي تفاصيل عني. لكن تفاصيلك الاسرية ما قاعد تظهر. لا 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 لا، لا ما قاعد اظهرها ما والله. بتحب صراحة. كده. ايوه، لانه Okay. غضب، وين انت من التمثيل، من المسلسلات في رمضان دي؟ ليه ما شفناك في عمل من المسلسلات؟ لي غضب الصحراء. جاي pictures. انت اسم غضب ده جه من وين ذاته؟ طبعا انا عارف، لكن الناس ما عارفين، okay. والله يا حسن تسريح، انت عارف اسم غضب الصحراء ده انا في لقاءات تلفزيونية كثيرة جدا انا حسيت قلت إني ما عمر للناس الجزء يا شباب، okay، كثير جدا. ايوه، فانا بررت ووريت الناس انه انا اسم غضب الصحراء ده هو جاء، ما جاء عن فراغ، بل جاء عن انه انا بتابع مسلسل اسمه غضب الصحراء، فكنت كان المسلسل ده كان مستهويني شديد وكان ماخذ كل زمني، فكنت انت زمانك مدمن. سمين طبعا، زمانك كله شارع المسلسل ده. والله يا اخي انا كنت مدمن جدا، يعني كنت مدمن بتاع المسلسل ده، فيلا من من هنا جاء تلك الاسم اللحظة ده. من هنا جا الاسم بتاع غضب الصحراء ده wow. ومشى. مبالغه طبعا. ايوه. غضب، انت قريتها اساس في اليهود مش؟ انا والله الاساس قريت هنا. يعني انت مثلا اليهود يدوك في اليهود بس طوالي جيت طوالي وين؟ العاصمه. صغمبتوتي. انت لحد هسه غمتوتي. ده تنمر على فكره، ده تنمر من حسن تسريحه. لا. لكن انا انا لحد هسه ما تزوج، ما عنده اولاد، يعني ده تنمر منك انت. غضب، انت تربيه بتاعت حبوبات ولا امك وابوك؟ والله يا اختي تربيه حبوبات بالمناسبه. يعني وديتك امثال شعبية بتعرفها؟ بعرف. طيب، سيفي سليته، عرب الشرق والغرب غلبهم يدخلوه في بيته، ده شنو ده؟ والله يا اخي غير المثل ده. عتبتي ود الحرام، ضبحت الليلة وبكره قام، ده شنو ده؟ والله ده برضه انا ما اعرف. والله حبوبه. والله يا اخي. طيب، قطع على البحر بلعب الظهر، ما عرفته؟ قطع البحر. بلعب الظهر. ده اول مرة اسمع فيه والله. يكون التمساح. والله بكون تمسح. لا. اها. لما السمكة؟ في السوق، ده الصوت يا غضب لما يا زلمة. تكورك لزول هي حسام، وحسام هناك البحر، طبعا صوتك ما حيكون عنده ظهر، حيمشي الصوت بدون على الظهر. يلا كمان اديك النجيضه دي. يعني انت كزول فالح الصوت ده حيصل، يعني انت ناديت بيصل بدون عظم ظهر، okay. بيصل كيف؟ يعني انت فشلت في الموضوع. لا، انا ما فشلت. اختبار السرعه، okay غضب. ايوه. عايزك تقول لي شعر سحر خشن 10 مرات في 10 ثواني، سرعه، ها. شعر سحر خشن. خشن، شعر سحر خشن، شعر سحر خشن، سحر سحر. شعر سحر خشن، شعر سحر. غضب قاعد يقول شعر سحر. شعر سحر خشن، شعر سحر خشن، سعر. فشلت برضه في اختبار السرعة يا غضب، okay. اسئلة سريعة كده. أيوة. غضب، حمار الوحش ليه من الحيوانات القديمة؟ لانه حطيته بمسطره. لا، لانه ابيض واسود. والله ما ظابطه، ما ظابطه، ما ظابطه، ما عجبتني. okay، طيب، القرد ليه اسرع حيوان في العالم؟ لانه الطرزي. لا لا، لانه مقتنع بالمقوله بتاعت انه القرد في عين امه غزال. انا الحارس الان قدامك، انا ماشيين انه اي والله، بس عليك الله، الدقدق ده الدقدق. الدقدق. لانه شفت، عارف الشارع ده بجاي، والله شين خلاص. النهود وين كده؟ امرق. النهود امرق. شو وين؟ شفت مرق، شفت عين، شفت الطرمبه ديك، بس منها، بس منها، ها ها ها. هناك كده عليك كده. ها ها، صعد صعد. قطعت اسود شو انت؟ ها. صعد صعد، بس كله عليه صعد صعد بس. والله يا غضب، غضب طبعا يا اخواننا لاول مرة انا حقول الكلام ده، غضب ده اول زول يعني بجد اشتغل معاه في التسريحه، كانت اسمها الجنزبيل اخضر، okay. بالضبط كده. جاء معاي، كان دور الشرير، تخيل غضب ده مثل دور الشرير في المسلسل بتاعنا، والله. وكان اول زول يشتغل معي في التسريحه غضب، اللي هو حسين، okay، متذكر الايام ديك يا حسين؟ بالضبط كده يا اخي، والله كانت ايام كان جميلة. ايام جميلة مش؟ و انت غضب قبل ما اكون في احتراف واضح وصريح. يعني حسن تسريحه ده يا جماعة لما ظهر معي انا اول زول، اقسم بالله. لا لا، قبلك. ظهرنا. بالمناسبة. بشخصية حسن تسريحه، لا. تسريحه في لا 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 لا. لا لا، في لا اعلان والله، في لا، اعلان بتاع خش هسه شوف الاعلان. الاعلان ده، لا، الاعلان ده ما بعد سلسلة جنزبيل. لا لا، قبلها بالمناسبة. لا. لا لا، الاعلان 2019، okay، وده 2020، لكن كدراما اول حاجة انت كدراما، لكن كظهور حسن تسريحه صارت في اعلان، okay، بتاع سوق، okay، لكن كدراما بجد اول مرة مع حسين، okay. يا سلام يا. وكان آه والله حاجة يا جميلة أخي، صح؟ والله كانت حاجة جميلة مبالغة. جداً. والله كانت حاجة جميلة غضب. جداً وكانت تجربه جميلة. احكي لنا موقف كده في حياتك، طبعا انت زول اتعرضت للتنمر او بالمناسبة انت اشتغلت بكيس صوت صح؟ لا بالعكس. اللي جيت كيس الصوت بالعكس. والله. بالعكس والله. الجاك هو اللي هو ممكن ما عارف بتاع الشرطة okay؟ اي ده ما اخليه، لكن انا لما لا بالعكس، انا لما بديت اظهر يا حسن، ظهرت بالفيديوهات القصيرة، فدائما الفيديو شهرك يا زول. وهي فيديوهات كثيرة. انا بالمناسبة ده كنت مكتوب في انسان فيديو واحد. لا بالعكس، غير فيديو الصعود. يعني انا كنت يعني من سوفيليا كنت بصور حال السوق. يعني لما اجي القى السوق مثلا فيه ركود بفتح كاميرتي. انت شغال في السوق؟ وايوة. wow. انا قاعد في سوق ليبيا. ممكن تصرح في برنامج شغال في السوق ليبيا؟ والله يا اخي انا حقول اكبر تاجر بتاع تليفونات ايفون. يا سلام يا okay. ما انت طيب ما عارف الحاصل ده. والله يا اخي يا ناس الضرايب حيجوك كثير. اي ما ليهم التحية من هنا والله، ومرحبا بكم حبابكم الف اينما حللتم انتم مرحبا بكم، ان جيتونا بخيركم مرحبا بكم، ان جيتونا بشركم مرحبا بكم، في الحالتين مرحبا بكم. فيلا انا زي ما قلت لكم بديت بالفيديوهات القصيرة، ودائما بلتمس القضايا بالمناسبة. القضايا بالضبط كده. فكنت بشوف يعني مثلا كان السوق في الايامات ديك يا حسن بتكون في الاوساخ متراكمه، مثلا عندك مثلا الزلط كانت في حفره مثلا في الزلط. ايوه بتنقل الواقع بتاع بنقل الواقع بتاع بالكاميرا السوق بتاعتك. بالكاميرا ايوه. فبجي بحاول انه بتكلم، يعني بجيب المشكلة دي وبحاول انه مع الناس بنشر للناس على اساس انه نشوف حل الموضوع ده. ايوه. فالفكرة دي بدت يعني بدت انه انا اشوف انه ماشي كويس. كان 2000 وكم كان؟ والله 2015. انت مشهور من 2015؟ 14 ايوه. انت مشهور قبل حتة. قبل حتة يا man، انا مشهور قبلك انت شخصيا. لا ما عارف الحقيقة دي انا. أيوة. ما انت نفس دقتك انت مش قلت لك. هي حتة ده يا اخي، حتة ده حبيبي يا اخي، له التحية من هنا. وانا بقول لك يا عبد الهادي يا حتة تصوم وتفطر على خير، وربنا يعينك على الصيام والقيام. يلا بس كده فضحتك حتة، ما تنسى عليك الله. عارفه حتة صاحبي؟ لا صاحبك هنا في الموضوع ده ما في. okay. اظن هسي قال انت ما بتصوم، عليك الله وريه بس. وريه. لا حتة بيصوم نصه بس ما بصوم. ايوه بصوم نص رمضان. غضب. نص اليوم. بيصوم نص رمضان بس. ايوه. موقف قلت لك كده، طبعا انت عرضت لمواقف والله ظريفة وكده، احكي لي موقف كده لطيف ما قدرت تنساه في حياتك. okay؟ والله المواقف الطريفة حصلت كثيرة جدا. اديني اظرف موقف. اظرف موقف كان كنا في امتحانات الاساس اللي هي السنة الثانية، ف نحن جينا على اساس انه جينا خشينا الحجرة بتاعت الامتحان، فانا منعوني من الدخول تماما. تخش عادي باي حتة؟ لا ما انا منعوني حتى من اي اتجاه، منعوني من الدخول. يا جماعة في شنو؟ قال لي يا اخي انت شخصيا ما بتخش الامتحان ده، والاساتذه بيجوا لهم يا جماعة الشافعي ده تعالوا شوفوا من هنا. يا جماعة دي امتحانات يا جماعة، يعني دي ما روضة، تعالوا شوفوا الشافع بتاعهم ده من هنا. يا جماعة انا ممتحن، انا ممتحن. لا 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 لا، انت شايل الاولاد ديل البخرات. انت شايل بخرات؟ لا انا شايل ما بخرات. تخيلوك انت ممتحن يعني. ما متخيلين ان انا ممتحن. تخيلك انت شافع جايب بخرات للطلبة. اي okay. فالاستاذ بيكون قباحه كده يعني، قامت قالت لي انت جاي هنا تعمل شنو؟ طالما جاي ارقص. انت شايف انا جاي اعمل شنو؟ انا زول ممتحن. والله للاسف الشديد انه بعد يعني بعد مجابده واتدخلوا الناس اللي معي، حتى حسن تومي كان يتدخل في المشكلة دي. يا جماعة الزول ده تومي، الزول ده ممتحن يعني. الا مشيت اي والله الا مشيت جبت البطاقة من البيت، بعد ذاك جيت وريتهم البطاقة على اساس انه انا ممتحن، ده رقم جلوسي يا جماعة. بعد دخلوني دخلت امتحن. فدي كانت من المواقف بجد كانت وانت صعبة. كمان في ثانوي كنت اقل من كده طبعا. يا زول حاجة كده ما في ذات، حاجة كده ما في، اقسم بالله. انا يا حسن في انا لما جيت سنة اولى ثانوي اقسم بالله يعني حاجة اصلا يعني. ما في شيء. يا اخي يعني الناس دي كلها بس بتعاين لنا. طبعا انت حاجة كده جديدة، يعني حاجة يعني صغيرة. حاجة، ايوه بالظبط كده، ما مرت على المدرسة اصلا. يا سلام يا اخوانا، ده غضب الصحراء حسين اكثر ضيف في البرنامج ده. لا. لا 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 لا، ما أطول. اقصر والله. يعني لأنه الآن في حتة استضفناه صغيرة كان أكثر منك. اكثر منك، اي. أيوة. لكن حلقتك كانت اطول حلقه، okay، وظريفه وجميلة جدا. okay، امسك يا غضب، سرح حسب تسريحها. يا احنا خلاص سلام. وصلنا النهوض أبيع. بعد ال stop ده، okay. ايوه، احنا وصلنا النهوض، عشان كده إحنا وصلنا النهوض، okay. هنسرح لحسن. مبالغه، okay. إنه عشان يا سلام يا اخي، الله يلا يوديك. قول للناس bye bye. bye bye يا جماعة. bye. bye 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 يا اخي، احلى كلام واحلى لقاء مع الاستاذ الجميل.